أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا وسبحوا بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. اذكروا الله ذكرا كثيرا. اذكروا الله
وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا.
ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. ولا الكافرين والمنافقين وتوكل على الله. وكفى بالله وكيلا. وكفى بالله وكيلا. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى صدق الله